امجنن منتخب عندنا في المغرب هو هذا ديال U17، مجانين. اطلس هاني، اطلس هاني، سيلة الاطلس ما عندوش مع السهله. كانوا رابحين 3-1، قال لك لا خصكم تصعبوها علينا شويه، 3-2 مزيانه، موافقين. خويا اسماعيل انت تبارك الله عليك، اسماعيل العود، العود اللي تحقروا يا ميك، اسم على مسمى، داكشي ناضي، مارك عليهم جوج بيت بالراس وكرا البيت الثالث، بيت زوين اخويا. ولكن راه vraiment منتخب ماشي normal، مجنون. جوج ماتشات الاولين خاسرين، خاسرين ضد البرتغال ب score 6-0، صافي كلشي ولا كينتقد فيهم، حتى واحد ما بقى مامن بالحظوظ ديالو. جاو الماتش الثالث 16-0، كانت عندهم ناقص 8 ولا زائد 8 في goal average. الضربة الاخر جاو لعبوا ضد الميريكان، بقاو خاسرين ب1-0، صافي الدقيقة 90 surprise، وزان ولا مارادونا ماركا عليهم التعادل، قصيناهم في بينالتيات. الحماق. ضد مالي انت كتشوف ماركين عليهم جوج بيوتا بالراس، هما طوال وصحاح وماركين عليهم جوج بيوتا بالراس. واحد اللعيبة اللي زوينة في المغرب هي ديما كنتاقموا كرويا. شوف 2018 طحنا مع البرتغال واسبانيا وتقصينا، في 2022 قصيناهم بجوج، دابا مالي قصاونا من كاس العالم اللي قبل قصيناهم، دابا باقي لنا جنوب افريقيا ان شاء الله نطيحوا معاه في كاس افريقيا نقصيو. بعدا هذا فاش شفتو لاعب titulaire عرفتو غير ماركي بحال باه، déjà ماركي على مالي، عندهم هاد الكنية ديال باها كتعشق الشبكة ديال مالي، باقي غير ميساء باها خصها تماركي عليهم حتى هي. نبيل باها ماركي عليهم في ال demi-finale ديال Coupe d'Afrique 2004. تخيل معايا لعب مع الركراكي ودربوا الركراكي في الفتح ودا معاه بطوله plan، ماركي عليهم في الدقيقة 90، كان ندخل بلاصة يوسف حجي، يوسف حجي ماركا الثالث على مالي دقيقة 80، خرج دخل بها ماركا عليهم في الدقيقة 90. شوف كاع الدراري كانوا ناضيين، ولكن هاد خونا منصف زكري، هاد الطريوه هذا ماشي عادي، جوج assists اليوم، كيسونطري مزيان، عنده واحد ال qualité د les centres، وحنا ما عندناش الاظهرة كيسونطريو مزيان الصراحة في المنتخب من غير الشيبي والكرواني، وهذا تزاد عليهم تا هو، عنده 17 عام لعب 10 د الماتشات من 14 ما فرقش في بلجيكا، كلاسين هما السادسين، حسن من ستاندر لياج، حسن من كانك اللي فيها الواحد. ولا ما خفت نكذب، هذا راه اصغر واحد لعب في الدوري البلجيكي يمكن العام اللي فات، ما فرقش لعب على 16 عام. خطير خطير، ما يبقاش مع الفرقة ديالو، العام الجاي غيطير. المهم الدراري راكم عارفين شنو غديروا، حمقتوا المحللين ديال العالم، خليكم بحال هكا دقه دقه، كل ماتش والتمجنينه ديالو. الماتش الجاي ربحوا لينا ب6-5.